عليكم مشاهدين المشاهدات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ نتمنى من الله نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد مليويات بريستيج في الفران. ودابا ان شاء الله بقاو معنا نوجدوا العجينة بدير الله خير. كما تشوفوا ان شاء الله عندي هنا واحد جوج كيسان ديال الفينو، السميد الناعم، جوج كيسان، وانا مغربله على كل حال. عندي هنايا واحد الكاس ديال الطحين الخفيف، جوج، ثلاثة، عندي هنا 4 الكيسان. بسم الله. عندي هنا شوية الملحة لتصحيح الذوق، عندي واحد قريصه ديال الخميره ديال الخبز، غير قريصه. واحد ال sachet د ال vanille، عندي واحد المعلقة ديال الخميره ديال الحلوة، هذا 4 غرام. بسم الله. السلو ديال الماء راه على حسب دابا بحال الجو بارد شوية. بسم الله. هذا درناه دفعه واحدة الاول، ولكن الثاني غنبقاو نخوض غير شوية بشوية حتى تجمع لنا العجينة. هذا الثالث، الطحين كيختلف من الاول للثاني، ما نخوش الثاني في الخر غير بشوية. كما كتشوفوا 3 ديال الكيسان بقى لي منها غير هاد الشويش، غير هاد الشويه اللي بقى منها. انا طلقته شي شوية، ما بغيتش نطول الفيديو. غادي ندير لها واحد شوية ديال الزيت، نديرها في بلاستيكه ونخليها غير واحد شوية، حيت اللي عنده الوقت يخليها واخا تبقى حتى 3 السوايع ولا شي حاجة ماشي مشكل. انا غنخليها غير واحد القسمين ديال المكانة ونولي موراها، ولكن انا خليتها رطبه. نديرها في بلاستيكه حتى في شي حاجة محكوم في الغرق، ونولي ان شاء الله معكم ديك الساعة نوليو نوجدوا الحشوه. دابا كما كتشوفوا كنكوروا هاد، نديروها كورات. بحال الملويه عادي. نديرو لها الزبيده مخلطه. دابا كما كتشوفوا كنطلقوا هذه. عندي هنا في الحشوه، عندي هنايا كاوكاو واللوز، وعندي l'acajou والقرقاع، حمرتهم وقطعتهم وخليتهم على هذا الشكل. وعندي خلاص الكراميل، عندي الكراميل غادي نديرو من التحت، نديرو هو الاول وندير فوق منه هذيك الفواكه الجاف. الفواكه الجافة نخلطها. هكا ونديرو في الطبسيل. راه الطبسيل درت ليه الورق. دابا حتى نساليهم ونولي معكم. دابا كما كتشوفوا ندهنهم بهاد شوية ديال الزبدة اللي كان باقي ليا، والفران راني شعلته وغادي نشعلو نطيبهم على نار ناقصه، نار مهيله، باش ما يجوش مخطوفين وباش يتورقوا. نجرحهم غير هكايا. الفرارة عندي سخون، انا غنردو دابا نديرو من الفوق حتى نسالي ونولي معكم. كما كتشوفوا ها هما دوك الملويات جاية ان شاء الله شي حاجة زوينة، نتمنى من الله يعجبوكم. جاية شي حاجة زوينة مقرمشين، هاد التقرميشه. جاية شي حاجة زوينة، وإلا عجبكم ما تخليوش علينا بشي like و partage مع الاهل والاحباب، وحتى الفيديو قادم.